اللهم صل على محمد وآل محمد إلهي كم من عدو تضى علي سيف عداوته وشحد لي غبة مديته وأرهف لي شبا حده وداف لي قواتل سمومه وسدد إلي صوائب سهامه ولم تنم عني عين حراسته وأضمر أن يسومني المكروه ويجرعني زعاف مرارته فنظرت إلى ضعفي عن احتمال الفوادح وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته ووحدتي في كثير ممن ناوأني وأرصد لي فيما لم أعمل فكري في الإرصاد لهم بمثله فأيتني بقوتك وشدتني بنصرتك وفللت لي حده وخذلته بعد جمع عديده وحشده وأعليت كعبي علي ووجهت ما سدد إلي من مكائده إليه وردته علي ولم يشف غليله ولم تبرد حزازات غيظه وقد عض على أنامله وأدبر موليا قد أخفقت سرايا فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من باغ بغاني بمكائده ونصب لي أشراك مصائده ووكل بي تفقد رعايته وأطبأ إلي إضباء السبع لطريدته انتظارا لانتهاز فرصته وهو يظهر بشاشة الملاق ويبسط وجها غير طلق فلما رأيتا دغلا سريرته وقبح من طوى عليه لشريكه في ملته وأصبح مجلبا لي في بغيه أركسته لأم راسه وأتيت بنيانه من أساسه فصرعته في زبيته ورديته في مهوى حفرته وجعلت خده طبقا لترى برجله وشغلته في بدنه ورزقه ورميته بحجره وخنقته بوتره وذكيته بمشاقصه وكببته لمنخره ورددت كيده في نحره وربقته بندامته وفسأته بحسرته فاستخذأ وتضاءل بعد نخوته وانقمع بعد استطالته ذليلا مأسورا في ربق حبالته التي كان يؤمن أن يراني فيها يوم سطوته وقد كدت يا رب لولا رحمتك أن يحل بي ما حل بساحته فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من حاسد شرق بحسرته وعدو شجي بغيظه وسلقني بحد لسانه ووخزني بموقعينه وجعلني غرضا لمراميه وقلدني خلالا لم تزل فيه ناديتك يا ربي مستجيرا بك واثقا بسرعة إجابتك متوكلا على ما لم أزل أتعرف من حسن دفاعك عالما أنه لا يضطهد من أوى إلى ضلي كنفك ولن تقرع الحوادث من لجأ إلى معقل الانتصار بك فحصنتني من بأسه بقدرتك فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من سحائب مكروه جليتها وسمائي نعمة مطرتها وجداول كرامة أجريتها وأعين أحداث طمستها وناشئتي رحمة نشرتها وجنتي عافية ألبستها وغوامري كربات كشفتها وأمور جارية قدرتها لم تعجزك إذ طلبتها ولم تمنع منك إذ أردتها فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من ظن حسن حققت ومن كسر إملاق جبارت ومن مسكنة فادحة حوات ومن صرعة مهلكة نعاشت ومن مشقة أراحت لا تسأل عما تفعلوا وهم يسألون ولا ينقص كما أنفقت ولقد سئلت فأعطيت ولم تسأل فابتدى واستميح باب فضلك فما أكدهيت أبيت إلا إنعاما وامتنانا وإلا تطولا يا ربي وإحسانا وأبيت إلا انتهاكا لحرماتك واجتراء على معاصيك وتعديا لحدودك وغفلة عن وعيدك وطاعة لعدوي وعدوك لم يمنعك يا إلهي وناصري إخلالي بالشكر عن إتمام إحسانك ولا حجزني ذلك عن ارتكاب مساخطك اللهم وهذا مقام عبد ذليل اعترفا لك بالتوحيد وأقر على نفسي بالتقصير في أداء حقك وشهدا لك بسبوغ نعمتك عليه وجميل عادتك عنده وإحسانك إليه فهب لي يا إلهي وسيدي من فضلك ما أريده سببا إلى رحمتك وأتخذه سلما أعرجوا فيه إلى مرضاتك وآمنوا به من سخطك بعزتك وطولك وبحق نعمتك محمد صلى الله عليه وآله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في كرب الموت وحشرجت الصدر والنظر إلى ما تقشعر منه الجلود وتفزع له القلوب وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح سقيما موجعا في أنة وعوين يتقلب في غمة لا يجده محيصا ولا يسيغ طعاما ولا شرابا وأنا في صحة من البدان وسلامة من العيش كل ذلك منك فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح خائفا مرعوبا مشفقا وجلا هاربا طريدا منجحرا في مضيق ومخبأة من المخاب عضاقت عليه الأرض برحبها لا يجدو حيلة ولا منجى ولا مأوى وأنا في أمن وطمأنينة وعافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح مغلولا مكبلا في الحديد بأيد العدات لا يرحمون فقيدا من أهله وولده منقطعا عن إخوانه وبلده يتوقع كل ساعة بأي قتلة يقتل وبأي مثلة يمثل به وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح يقاس الحار ومباشرة القتال بنفسه قد غشيته الأعداء من كل جانب بالسيوف والرماح وآلة الحار يتقع قعود قد بلغ مجهوده لا يعرف حيله ولا يجد مهربا قد أذنف بالجراحات أو متشحطا بدمه تحت السنابك والأرجل يتمنى شربة مما أو نظرة إلى أهله وولده لا يقدر عليها وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في ظلمات البحار وعواصف الرياح والأهوال والأمواج يتوقع الغرق والهلاك لا يقدر على حيلة أو مبتلا بصاعقة أو هدم أو حار أو شرق أو خاس أو مسخ أو قذ وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح مسافرا شاخصا عن أهله وولده متحيرا في المفاوز تائها مع الوحوش والبهائم والهوام وحيدا فريدا لا يعرف حيلة ولا يهتدي سبيلا أو متأذيا ببرد أو حار أو جوع أو عري أو غيره من الشدائد مما أنا منه خيل في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح فقيرا عائلا عاريا مملقا مخفقا مهجورا تائعا ضمآن ينتظر من يعود عليه بفاض أو عبد وجيه عندك هو أوجه مني عندك وأشد عبادة لك مغلولا مقذورا قد حمل ثقلا من تعب العناء وشدة العبودية وكلفة الريق وثقل الضريبة أو مبتلا ببلاء شديد لا قبل له إلا بمن مك عليه وأنا المخصوم المنعم المعافى المكرم في عافية مما هو فيه فلك الحمد على ذلك كله من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح عليلا مريضا سقيما مدنفا على فرش العلا وفي لباسها يتقلب يمينا وشمالا لا يعرف شيئا من لذة الطعام ولا من لذة الشراب ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلغ من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح وقد دنا يومه من حتفه وأحدق به ملك الموت في أعوانه يعالج سكرات الموت وحياظه تدور عيناه يمينا وشمالا ينظر إلى أحبائه وودائه وأخلائه قد منعا من الكلام وحجبا عن الخطاب ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح في مضائق الحبوس والسجون وكربها وذلها وحديدها يتداوله أعوانها وزبانيتها فلا يدري أي حال يفعل به وأي مثلة يمثل به فهو في ضر من العيش وضنك من الحياة ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين سيدي ومولاي وكم من عبد أمسى وأصبح قد استمر عليه القضاء وأحدقى به البلاء وفارقى أوداءه وأحباءه وأخلاءه وأمسى أسيرا حقيرا ذليلا في أيدي الكفار والأعداء يتداولونه يمينا وشمالا قد حصر في المطامير وثقلا بالحديد لا يرى شيئا من ضياء الدنيا ومن روحها ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين وعزتك يا كريم لأطلب النائم لأطلبن مما لديك ولألحن عليك ولأمدنا يدي نحواك مع جرمها إليك يا ربي فبمن أعوذ وبمن ألوذ لا أحدا لي إلا أنت أفتردني وأنت معولي وعليك متكلي أسألك باسمك الذي وضعته على السماء فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرسات وعلى الليل فأظلام وعلى النهار فاستنار أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تقضي لي حوائجي كلها وتغفر لي ذنوبي كلها صغيرها وكبيرها وتوسع علي من الرز ما تبلغني به شرف الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين مولاي بك استعنت فصل على محمد وآل محمد وأعني وبك استجرت فاجرني وأغنني بطاعتك عن طاعة عبادك وبمسألتك عن مسألة خلقك وانقلني من ذل الفقر إلى عز الغنى ومن ذل المعاصي إلى عز الطاعة فقد فضلتني على كثير من خلقك جودا منك وكرما لا باستحقاق مني إلهي فلك الحمد على ذلك كله صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين سجد وجهي الذليل لوجهك العزيز الجليل سجد وجهي البالي الفاني لوجهك الدائم الباقي سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي وما أقلت الأرض مني لله رب العالمين اللهم عد على جهلي بحلمك وعلى فقري بغناك وعلى ذلي بعزك وسلطانك وعلى ضعفي بقوتك وعلى خوفي بأمنك وعلى خوفي بأمنك وعلى ذنوبي وخطاياي بعفوك ورحمتك يا رحمن يا رحيم اللهم إني أدرأ بك في نحر عدوي وأعوذ بك من شره فاكفنيه بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من خلقك وصالحي عبادك من فراعنتي خلقك وطغاتي عداتك وشر جميع خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل